عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في تم صحة واحسن حال. قبل ما ابدأ معاكم الفيديو ما تنسوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الفيديو بتاع النهارده يا بنات مشتريات كده، جبت شوية حاجات كده بسيطة، فقلت ان انا اصورها معاكم واوريكم انا جبت ايه، وكمان اعرفكم الاسعار اللي انا اشتريت بيها. المشتريات بتاع النهارده يا بنات مشتريات كده لبس، بس هي حاجات بسيطة مش كتير يعني. نجيب الشنطة بتاعتنا احنا كده. اوريكم اول حاجه جبتها، جبت عبايه. ده كده شكل العبايه بتاعتي يا بنات. بصوا دي القصه بتاعتها من تحت، تمام، وادي كده شكلها. بصوا ده كده شكلها في اللبس هيكون عامل كده، يعني شكلها شيك، والموديل بتاعها حلو عجبني بصراحه، واللون بتاعها ايه، لونها حلو، اللي هو الالوانات اللي هي اللونيات بقى في البيجات، فهي شكلها من الحاجات اللي انا بحبها، او من الالوان اللي انا بحبها. بصوا ده كده شكل العبايه، ده الديل بتاعها، تمام، وهنا القصه بتاعتها من فوق شكلها كده، هي تحسها ان هي دريس كده في نفسها يعني. ده كده القصه بتاعتها من فوق كده ايه، وفيها حزامين، لو عايزه مثلا، لو هي مثلا واسعه عليكي هتلميها، هيكون شكلها عامل كده، تمام. دي اول حاجه اشتريتها، دي كانت عامله 350 جنيه، ده كان سعر العبايه 350. دي اول حاجه كده جبتها. جبت كمان طرحتين، هوريكم بس ديت الاول. الطرحه دي انا عندي دريس ما لبستوش لسه، يعني شاريه والله يمكن من الصيف اللي فات، لا الصيف اللي قبل اللي فات، فما لبستوش ولا مره نهائي خالص يعني، فكنت محتاجه له طرحه، فجبت له الطرحه اللي هو الالوانات بتاعته، اللون ده، اللون ده، اللون ده كده، واللون ده، اللون دول في بعض فابيض، فحسيت ان الطرحه دي كده ايه مناسبه لي يعني، فجبتها. تقريبا كانت عامله 95، لان الطرحه دي انا جايباها من فتره طويله يعني جبت الدرس، وبعد كده بعدها بفتره رحت جبت الطرحه، بس انا لسه ما لبستهمش يعني. وجبت كمان طرحه الشيفون، انا بموت في الطرح الشيفون الساده، بحب الطرحه الشيفون جدا يعني، اكتر طرحه بحطها وبرتاح فيها هي الطرحه الشيفون دي، اللي هي الطرحه الشيفون الساده. ما بحبش الستان خالص، الستان ما بعرفش الفها، بحس ان هي بتزحلق كده ومش مريحه خالص في اللبس، او في انك انت تظبطيها يعني وكده. بس دي طرحه الشيفون دي، انا عندي من الشيفونات دي كذا لون، يعني عندي جبت اللون ده، هو عجبني بس انا ما عنديش حاجه مناسبه لي، بس هو اللون نفسه شدني يعني وحبيته. وعندي الوان منه كتير، عندي الكافيه وعندي البني والاسود، والوان كتيره يعني، الوان كتيره جايبه يعتبر معظم الالوان بتاعه الطرحه اللي هي الشيفون دي. كمان جبت ازاي، استنى اوريكم شكله عشان ايه، جبت ازاز كده عجبني برضو ولونه حلو. الازاز ده بصوا شكله ده كده من فوق، تمام، القصه بتاعته من فوق، ودي الطرحه بتاعته فيها من نفس الشغل اللي على الازاز. بصوا يا بنات دي الطرحه بتاعته، ده شكلها، تمام. وهذه كده ديت القصه بتاعت الازاز من فوق، بصوا شكلها، يا رب تكون واضحه معاكم، تمام. وادي كده شكل الازاز من تحت، هو من تحت ساده خالص، مفيهوش اي شغل، بس الشغل كله من على الصدر كده من فوق، وعلى الكم، بصوا الكم بتاعه، وكمان الطرحه بتاعته. بس انا بصراحه مش حابه الشغل اللي على الطرحه خالص يعني، كان كفايه خالص الشغل اللي كان من على الزر نفسه، ولكن الطرحه بصراحه يعني حاسه لولا كمان ان هي رسمه ما ينفعش ان هي تتشك، كنت شلتها. فانا بفكر اشيل الطرحه اصلا، يعني اشيل الطرحه خالص من على الازدال،
سعر الإزدال ده كنت جايباه ب475. بصوا ده شكل الإزدال اهو يا بنات، كده لحد بصوا من تحت. ده كده شكل الإزدال، ده كان سعره 475، بس هو لونه حلو وعجبني برضو وخامته جميلة، بس لسه عايزة اشطفه عشان اشوفه يعني ايه الخامة بتاعته بتكش يعني ولا لا. ده كده بالنسبة للإزدال. جبت كمان بيجامات يا بنات، بيجامات حلوة كده وعجبتني وشكلها شيك جدا. بصوا بس ديت اول واحدة كانت يعني كانت لبستها يعني واتغسلت وكده، فقلت ان انا برضو جبتها كده اوريها لكم. ده شكل التيشيرت بتاعها، ده شكل التيشيرت. بصوا مفيهوش اي شغل يعني غير هي بس الطبعة دي او الرسمة دي ماشي. وده كده البنطلون بتاع البيجامة، خامتها جميلة وحلوة ومريحة في اللبس. دي كانت اول واحدة معايا، دي تاني واحدة. هوريكم التيشيرت الاول، ده التيشيرت بتاعها. بصوا الجبة بتاعتها كده 7 ماشي، وفيها رسمة بسيطة برضو هنا كده من على الجنب. ده كده التيشيرت اهو تمام، وهي طبعا نص ماشي. وده كده البنطلون بتاعها. بصوا شكله حلو والواناته جميله، كحلي، الارضيه بتاعته كحلي، وطبعا وداخل فيه كده ايه الالوانات دي. برضو عجبتني البيجامه دي وعجبتني الالوان بتاعتها كمان. ديت اخر حاجه يعني معايا اللي هي البيجامه الاخيره. بصوا شكلها كده الموديل بتاعها اهو من بره، يعني ديت اخت اول واحده، نفس الموديل كده بالظبط بس اللون مختلف، شايفين؟ ده كده شكلها وده لونها، واللون بتاعها نفس اللون اللي على الصورة من بره او الطبعة من بره. لونها برضه لونها حلو خطير. بصوا دي لسه متلبستش، شايفين؟ ده التيشيرت بتاعها اهو نفس الرسمة بالظبط، طبعا اللي كده في التيشيرت، وبس هو ما فيش اختلاف غير اللون فقط لا غير. برضو عجبتني التيشيرت سادة، ما فيش غير الرسمة البسيطة خالص ديت ماشي. واللون والبنطلون بتاعه بس فيه كده ايه، فيه رسمة او يعني مطبع كده ايه منه، فيه رسمة منها فيها يعني. ده كده شكل البنطلون بتاع البيجامة. بصوا ده كده شكل البيجامة بتاعتي، بس لونها خطير بصراحة، اللون ده مميز كده وشدني يعني كده، عجبني بصراحة. بس ديت الحاجات اللي انا جبتها بنات. هوريكم كمان الشنطة السكر دي، بصوا خطيرة، عجبتني كده، جميلة كده وصغيرة مش كبيرة. انا بحب الحاجات اللي هي الصغيرة. بصوا شايفين الشياكة بتاعت الشنطة؟ بصوا حابة تمسكها من هنا براحتك، فيها كمان حزام وبرضو الحزام بتاعها مميز كده وحلو، مش طويل ومش قصير يعني حلو. وفيها كام، فيها ايه
استنوا عليكم، فيها جيت او سوستة، ودي التانية. بصوا دي التانية، بس مفيهاش تفاصيل كتيرة يعني، بس هي صراحة عجبتني وعجبني. بحب اللون الابيض، انا ما عنديش شنط خالص لونها ابيض، فحبيت دي بصراحة. ايه رأيكم في الشياكة؟ هي عجباني، في منها بقى الوان كتير، الابيض والاسود والكشمير اخضر. بصوا إيه الشنطه دي طالع منها الالوان كلها اللي في العالم نازله في موديل الشنطه دي. والموف حاجات كتيره، بني، اسود، كحلي، رمادي كده يعني. في لون اللي هو اللي اسمه لون هافون، برضو اللون ده حلو، عايزه اجيب من نفس الموديل ده بس لون الهافون بحبه بصراحه. ديت يا بنات كل المشتريات بتاعتي اللي انا جبتها. يا رب الفيديو بتاعي ينال اعجابكم، وطبعا لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسينيش من لايك وكومنت حلو منكم تشجعوني بيه، واشتراك في القناه لو اول مره تشوفيني. واسيبكم في رعايه الله، مع السلامه.